هي لجمعية المبدعين العرب، ولي الشرف أن أقدم الكلمة عن رئيس الجمعية مولاي حسن حير، وستلقيها المشرفة العامة الإعلامية المتميزة لاميا بوتشيش، فلنصفق لها جميعا. السلام عليكم. Bonsoir tout le monde. تحية ود ومحبة. جئناكم من البيضاء محملين بباقة ورد أحمر أرجوانية أنثرها بين ثناياكم هنا بالصويرة. كلما دحلت ذكرى كهذه تجمعنا إلا وتبادر سؤال الجمعوي والثقافي إلى الواجهة، معلنا ذلك الحضور الإنساني في بساطته وكبريائه على شكل ألم جميل نحمله بدواخلنا ونبحث عن بعضنا بين دروب النسيان، نلملم الجراح المتناثرة هنا وهناك على أرصفة النسيان الرسمية، نفرح لمآسينا وننشد سمفونية الخلود لمن بعدنا. كيف لنا أن نحيا من دون حبنا؟ كيف لهذا الجليد أن ينصهر من دون عواطفنا الجامحة وعشقنا الأبدي؟ كيف لهذه الجراح أن تندمل دون هذا الفعل الجمعوي الذي يضخ دما مخثرا بالأمل فينا؟ اسمحوا لي أيها الحضور الكريم أن أقف باسمي الخاص الإعلامية لاميا بوتشيش واسم رابطة المبدعين العرب كمشرفة عامة لها، وهذا شرف كبير لي، وقفة امتنان وشكر عميقين، بل وأخلع قبعتي وأنحني للساهرين على تنظيم هذا البهاء تحت شعار سحر الكلام إبداع ومؤانسة. إنها جمعية الصويرة موغادور بشراكة مع جمعية أصدقاء الرياضة والتنمية بالصويرة ورابطة المبدعين العرب بالبيضاء. إن الملاحظة الأساسية أيها الحضور الكريم التي تخص العمل الجمعوي المنبني على التطوع حافزه الحب الصادق الذي يجمعنا والذي أتى بي إليكم، والإحساس بالآخر الذي يصبح من لحظة أنا الآخر، أنا المنعكسة على مرآة الزمن، مثل النبع يفيض حنانا أموميا يرتوي به من حلوه كلما اجتمعنا في مثل هذه المناسبات، إلا ونستحضر من أسس هذا الفضاء وكان سببا في تلاقينا. أعتقد أن صدق هذه المشاعر سيذكرنا مهما طال العمر بنا، هي لحظة تبقى وشما على جسد أيامنا الشقية، لأن الشقاء والمعاناة قدر لنا المبدع والمبدعة. لهذا أسميها دائما الأمل الجميل. أعتقد أحبائي أن الثقافة بمفهومها الواسع ما كانت تقوم لقائمتها لولا هذا التلاقي وهذا التلاحم وهذه العفوية التي تكون وراء خلق مثل هذا الحدث العظيم. شكرا لأهل الصويرة. هذا هو الفعل الذي يترجم السلوك الجمعوي الذي ينهض بالثقافة حتى لا تضمحل، فيصبح ذلك فاعلا محوريا في كل العملية الإبداعية، لأنه يحفظها من الضياع والعبث.
فما أحوجنا أحبتي لهذه اللمة هنا بمدينة الصويرة، وهذه اللمة في استمراريتها وإصرارنا على البقاء حتى لا تنقرض هذه السلالة. الشكر موصول مرة أخرى لجمعية الصويرة موغادور في شخص رئيسها على هذه الاستضافة الجميلة في أحضان مدينة البحر مدينة الصويرة. الشكر موصول لكل من يؤمن بصفاء الكلمة وصدقها، ولكل الغيورين على الميدان الأدبي بكل أصنافه وألوانه. دمتم أوفياء لجمع الشمل ونبذ التفرقة، ولكم مني ألف تحية وود ومحبة. شكرا لكم أحبائي.